السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لا ماتيير ديال البروبابيليتي. لو بروميير شابيتر اللي هي لاناليز كومبيناتوار. بالنسبه لاناليز كومبيناتوار خاصكم تعرفوا ثلاثه الحوايج: كاينه لارونجمون، وكاينه بيرميتاسيون ارونجمون بيرميتاسيون، وكاينه لا كومبينيزون. بالنسبه لارونجمون او بيرميتاسيون بجوجهم l'ordre فيهم important كيكون l'ordre important جوجهم هادو بجوج l'ordre important. بالنسبه لا كومبينيزون l'ordre نو important غنهضروا عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. دابا غنهضروا كيفاش نفرقوا ما بين لارونجمون وما بين بيرميتاسيون. بالنسبه بيرميتاسيون و لارونجمون بجوجهم كيكونوا فيهم دوكا سوا كتكون سون روميز سوا كتكون افيك روميز. شنو هي سون روميز و افيك روميز؟ غادي نشوفوها دابا. سوا كتكون سون روميز سوا افيك روميز، وهنايا سوا كتكون سون روميز ولا افيك روميز. سون روميز هي سون ريبيتيسيون يعني ما كاينش تكرار، و افيك روميز هي افيك ريبيتيسيون يعني كاين تكرار، يعني كتلقى اليمون معاود جوج خطرات ولا 3 فوا ايتترا. فوالا. ولكن دابا بجوجهم لوغدر امبورطون. ولكن كيفاش كنفرقوا في ليكزارسيس ما بين بيرميتاسيون يمكن نستعمل بيرميتاسيون يمكن نستعمل لارونجمون؟ سهله. بالنسبه بيرميتاسيون ان اليمون اللي كتاخذو كيكون هو هذاك كامل اللي غتاخذو، يعني التوتال كامل كتخدم به، يعني ان اوبجي من كا اوبجي، يعني كا ايتيغال كا ايتيغال ان، كا ايتيغال ان. هنايا كتكون كا ايتيغال ان، يعني هذاك الشيء اللي غنتيري حنايا، هذاك السحابات اللي غادي نسحبو ولا داكشي اللي غنخدمو عليه كيكون ايغال ان. بحال باغ اكزومبل 4 لي زانديفيدي بغينا نديبلاسيهم في واحد لاطاب، هذاك الربعه كاملين غنستعملوهم، ماشي غنستعملو جوج من ديك 4 ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هنا كيكون كا ايتيغال ان. بالنسبه لارونجمون كيكون كا هذاك لو نومبر اللي غنتيري كيكون صغر من ان، صغر من التوتال، صغر من التوتال. فوالا، صغر من ان. دونك هذا هو الفرق ما بيناتهم، كيف امتى تيتيليزيو هذا وامتى يتيليزيو بيرميتاسيون. شنو هو لوغدر امبورطون؟ نعطيكم اكزومبل بالنسبه لوغدر امبورطون. علاش لوغدر امبورطون؟ هو الترتيب كيكون مهم. نقولكم علاش. بحال باغ اكزومبل في لي شيفر، الا درتي واحد واحد، الا درتي واحد جوج ثلاثة هي 123، ولكن درتي 3 جوج واحد هي 321. دونك الشيفر هذا شيفر ولا شيفر، دونك ولاو دو شيفر، يعني هاد واحد جوج ثلاثة ماشي هو 3 جوج واحد. دونك هنا الترتيب مهم، هذا هو لوغدر امبورطون. هادشي علاش لوغدر امبورطون. دونك فوالا. دابا نعطيكم لي غولاسيون ديال كل وحده، بيرميتاسيون وديال لارونجمون. بالنسبه بيرميتاسيون الا كانت سون روميز كنستعملوا العلاقه بحال هكا ان فاكتوريال. الا كانت سون روميز ان فاكتوريال. وبالنسبه افيك ريبيتيسيون كنستعملوا لا غولاسيون ديال هذه هي بي دو ان تيكال ان فاكتوريال. ان فاكتوريال هي التوتال اللي بغينا، حيت ان ايتيكال هكا داكشي اللي غنخدمو به، على ان ان فاكتوريال ان دو فاكتوريال حتى ان كا فاكتوريال. شنو هي ان ان فاكتوريال و ان دو فاكتوريال؟ هما لي زيليمون اللي كيتعاودوا، حيت هادي افيك ريبيتيسيون لي زيليمون اللي كيتعاودوا. نعطيكم اكزومبل. عندنا باغ اكزومبل عندنا 1 1 2 3. بالنسبه لهاد الحاله افيك ريبيتيسيون شنو نديرو لها؟ هي بي دو ان، هي بي دو ان 1 2 3 4، هي بي دو ان ايتيغال اش؟ هي ان فاكتوريال. ان فاكتوريال هي التوتال 1 2 3 4، دونك 4 فاكتوريال. ونشوفوا لي زينيمون اللي كيتعاودوا، نشوفوا لي شيفر اللي كيتعاودوا. عندنا واحد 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 جوج خطرات كيتعاود، دونك 2 فاكتوريال.
2 فاكتوريال صافي. هادي بويسكو ان فاكتوريال فوا ان فاكتوريال ما نديروهاش، يعني هي واحد. دونك شنو هي هادي؟ 4 فاكتوريال هي 4 في 3 في 2 في 1. 4 في 3 في 2 في 1 غادي كترجع 2 فاكتوريال ديال 2 في 1. دونك هي 4 في 3 في 2 في 1. 2 في 1 هنايا 2 فاكتوريال ديال 2 في 1. دونك مشات هادي مع هادي 4 في 3 اللي هي 12. فوالا. دابا نمشيو لارونجمون. نمشيو دابا لارونجمون كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لارونجمون، بالنسبه افيك ريبيتيسيون، بالنسبه نبداو بسون روميز بعدا سون ريبيتيسيون، هي اش؟ هي لارونجمون ديال كا اللي كيكون صار من ان. اتونسيون هاد القضيه هادي، كا كيكون صار من ان إتيكالا ان فاكتوريال على ان موان 1 على ان موان كا على ان موان كا فاكتوريال. فوالا ديال الغولاسيون اللي عندنا. دونك واحد القضيه خصكم تعرفوها، 0 فاكتوريال نذكركم بها، 0 فاكتوريال إتيكالا 1. 0 فاكتوريال إتيكالا 1. ولا كانت 0 فاكتوريال إتيكالا 1 دونك نقدروا من لارونجمون من هادي نوصلوا بيرميتاسيون سون روميز اللي هي هادي. كيفاش؟ سوبوزون ان ان إتيكالا كا، دونك كتولي ا. إلا كانت سوبوزون ان كا إتيكالا ان ديال نوليو نرجعو لهادي، نخدمو غير بهادي ونرجعو لهادي. ان إتيكالا كا شحال عطينا؟ هي تولي ان هنايا إتيكالا ان فاكتوريال على ان موان ان فاكتوريال. هادي هي ان فاكتوريال على 0 فاكتوريال، يعني ان فاكتوريال 0 فاكتوريال هي واحد، دونك ان فاكتوريال على واحد هي ان فاكتوريال. دونك من لارونجمون سون ريميز نقدروا نرجعوا بيرميتاسيون سون روميز، حيت هنايا ان إتيكالا كا. فوالا. وبالنسبه افيك ريبيتيسيون، بالنسبه افيك ريبيتيسيون العلاقه هي هادي، هي ان على بويسونس كا، هي ان على بويسونس كا. بالنسبه لافيك ريبيتيسيون شنو الفرق ما بيناتهم؟ هي انه بحال ليكزومبل اللي عطيتك هنايا، بحال ليكزومبل اللي عطيتكم هنايا، واحد كيتكرر جوج خطرات، ولكن في لارونجمون كنتيريو غير جوج ولا واحد، حيت ميمكنش يكون ان إتيكالا كا، حيت الا كان ان إتيكالا كا كنرجعو لبيرميتاسيون. دونك هنايا غيكون مثلا عندنا جوج ديال الارقام، جوج ديال لي شيفر غنتيريو من ربعه. هذا هو الفرق بيناتهم. هنا كيتيري ان من ان، يعني هاد ربعه لي شيفر كاملين غنخدم بهم، ولكن هنايا لا، غيقول لنا غنتيريو جوج ديال لي شيفر من هاد الربعه كاملين. وهنايا من عندنا واحد، دونك حنا هنايا افيك ريبيتيسيون. الا كانت واحد مثلا ربعه جوج ثلاثه، دونك هنا اوتوماتيكمون كتعرف بان ستون روميز، يعني حيت ما كاينش شي شيفر كيتعاود، دونك راه ستون روميز. سوف الا قالوا في ليكزارسيس بانه راه كاينه الريبيتيسيون، سوف الا قالوا في ليكزارسيس راه كاينه الريبيتيسيون، هذاك الشيء غتولي حاجه اخرى. دونك نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وبون كوراج للجميع. ولا كانت شي تساؤلات طرحوهم خليهم ليا في لي كومونتير، و بون شونس.